هاد ال 45 هادي الا بغينا نفينيوها مزيان، راه ما كنضربوهاش الاخوان بهذا الكاغط هذا. ها هو، لا، هذا الكاغط هذا خطر، خصوصا ملي كيكون مثلا ديال 60 ولا ديال 120، داكشي ما خدامش. كناخذوا الكاغط ديال 220 ولا 400، ولكن كنكراطيو السونطوفير هو الاول، كنكراطيو السونطوفير هو الاول بال grattoir، بالكوتشيه، تا كيتنقى السونطوفير مليح وكتبان لينا الشوكة مقاده مغيزه. ديك الساعة كنديروا واحد الكاغط ديال الماء بحال ما هكا. الا بغيتي ال finition يطلع ناضي، كدير الكاغط الماء بحال ما هكا ديال 220 ولا 400، وكدير ليه الماء او كتحك به بحال ما هكا، ها هو، وكيطلع ال finition اللهم بارك يجديكن. حتى بالنسبة اشنو هو المشكل ديال هذا؟ المشكل ديال هذا حتى الزليج ملي كتبدا تحك بحال ما هكا، الزليج براسو كيتجرح، خصوصا اللي كان brillant. الا كان زليج brillant كيبان فيه الشرطات ديال الكاغط. اما الا كان بالنسبة العادي، يعني الا كان mat ما غاديش يبان فيه الجروحه بزاف. اما بالنسبة لل brillant كيبانوا فيه الجراحي، كيبانوا فيه الشراطي. وهذا هاد الكاغط ديال 120، ديال 220، ربي، ديال 220 و 400، واخا كدوزو بحال ما يعني مثلا عندك الصندوفير مثلا لاصق لك في الصندوفير في الزليجه هنا، ياك، وكررتيه بالكوتشي، بال grattoir ولا كوتشيه، وبقى الصندوفير لاصق، كدير كاغط الماء وكدير ليه الماء وكتحك كتحك وما كيتجرحش الزليج. ما شاء الله تبارك الرحمن، ها هو finition مغيز. الشوكة 45 كتبان مغيزه مغيزه ديال المعقول، ديال المعقول، يعني راه اللهم بارك ال finition. دمتم في رعاية الله وحفظه.